بص يا ميدو، أنا كنت بفكر إحنا أول ما سكننا هنا ما اتفقناش على نظام للشقة. نظام إيه يا عم؟ هو إحنا في وزارة الداخلية ولا إيه؟ ما تخلينا عايشين والسلام. لا يا سيدي، قصدي مثلا مين ينظف، مين يطبخ، مين يلم الزبالة، فاهم؟ بسيطة جدا. أنت تعمل كل حاجة وأنا أتابعك من فوق الكنبة وأقولك برافو عليك. يا سلام، يعني أنا الخدام وإنت الباشا؟ مش خدام، بس دماغك منظمة وأنا دماغي فوضوية، فلازم نوازن ده. طب عندي اقتراح، نعمل جدول يوم عليا ويوم عليك، إيه رأيك؟ ماشي، موافق، بس بشرط يومي يبقى يوم الراحة العالمي. يعني مش هتعمل أي حاجة؟ خالص، ده يوم تاريخي يا معلم. على فكرة يا سامي، أنا مقتنع إن النوم أهم من أي حاجة. عادي يعني. لا يا عم، مش عادي. النوم ده فن، عايز أجواء خاصة وعايز دماغ رايقة. يا ميدو، انت لو نام جنبك فرقة طبول كاملة هتفضل تشخر كأن المترو معدي في الأوضة. يا سامي، أنت بتحسدني على الموهبة دي؟ موهبة ايه يا عم انت؟ ده كابوس والله. امبارح صحيت من النوم وانا حالم اني في مطار والطيارة بتقلع، وفي الاخر طلع صوت شخيرك يا بيه. عظيم، على الأقل سافرت ببلاش جوه الحلم. يا ميدو، لو الموضوع بإيدي والله كنت قدمتك في مسابقة دولية في الإزعاج الصوتي. وأنا هاخد المركز الأول وأطلع على المسرح أشكر سامي اللي خلاني أتدرب تدريب قاسي على كنبته. A few moments later. بقولك يا اسطى، أنا بفكر نعمل مشروع كده صغير. مشروع؟ مشروع إيه يعني؟ يعني نبيع سندوتشات فول وطعمية تحت العمارة. يا عم، ما احنا بناكل الفول والطعمية كل يوم، الناس ليه يشتروا مننا؟ عشان الجودة والابتسامة والروح الحلوة. لا يا حبيبي، الجودة عند عم سيد الفوال والابتسامة عند عم حسين بتاع العصير. احنا عندنا ايه بقى؟ عندنا القدرة على الهري. الله ينور. نفتتح مطعم اسمه الهري اكسبريس، كل زبون ياخد سندوتش فول ومعاه باكج مجاني من الرغي. والله الفكرة تنجح نجاح ساحق. تخيل كده اليافطة مكتوب عليها الهري أسرع من الأكل. ونعمل عرض خاص، لو الزبون خلص الساندوتش ولسه جعان نديه ساعة كاملة هري مجاني. ونوفر خدمة دليفري بالرغي، الزبون يتصل نبعته الفول ومعاه قصة ملهاش آخر. يا سلام. طب يا ميدو، لو زبون اشتكى وقال إن نص الرغيف خلص وتعذب ساعتين من فلسفتك؟ ولا يهمنا، نفتح فرع جوه المحكمة نفسها، نبيع للقضاة طعمية ومعاها هري قانوني يدوخ أي محامي.